حبوباتي صباح الخير، وش راكم؟ بخير لاباس الحمد لله، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال وبصحه جيدة يا رب العالمين. يلا خياتي نصليو على النبي عليه الف صلاة وسلام قبل ما نبداو la vidéo تاع اليوم وندو اجر في نفس الوقت. يلا نصليو حبوباتي، au moins نشوفوا الفيديو وندو حسنه في نفس الوقت يا رب العالمين انا وانتوما. يلا خياتي وش نقول لكم، مع مجوهرات بلال الصحراوي المتواجد ب5 مليانة، غير جديد غير الحطه غير ال top. اليوم جبت لكم شوفوا سناسل، تابعوا الفيديو من الاول للتالي ما فيهش بزاف. جبت لكم سناسل تاع كل يوم غير ال top غير ال top، هذه بدينا بها برك في الكرازيلا، mais جبت لكم غير ال top سناسل الرقاق نتاع كل يوم للاستعمالات اليومية، سناسل modernes وشابين ونتاع كل يوم. يلا نبداو في السلسلة تاع السماوات وروحوا تاع السناسل. voilà قلت لكم خياتي قبل ما نبداو في la vidéo ثاني ما تنساوش تهبطي دوكا tout de suite ديري les j'aime، تخلي لي commentaire ولا قلب. وانتو ليكا وانتو بزاف يعني اللي بحثوا لي وقالوا لي اخت نادر تستاهلي اكثر من قلب. نقول لكم حبوباتي صدقوني غير احبكم في الله. يلا حبوباتي كيما راكم تشوفوا السنيسلات نتاع كل يوم، كيما راكم تشوفوا هذوما 11 مليون و 600 les modèles top ويعني arrivage dernier arrivage، الموديل التالي حاجة شابه moderne اللي راهي دوكا. معليش اللي ما شراش يدي فكرة، ماشي شرط تشري، ما شريتيش تدي فكرة، تاخذي فكرة نهار اللي تروحي تشري تكوني على بالك واش راكي رايحة تشري، عندك فكرة ولو صغيرة، يعني تكوني على بالك واش كاين واش ما كاش في السوق، يعني في ما يخص الذهب. هادو ما تاع l'ascenseur كما راكم تشوفوا فيهم، les modèles بزاف بزاف بزاف، يعني نتوما تختاروا الحاجة اللي عجبتكم. bien sûr les prix راهم قدامهم، 10 ملايين و380 الف. واش نقول لكم، حاجات بزاف شابين، يعني les modèles روعه ولا اروع، يعني قد ما تخزري فيها وتخزري في ال détail تاعها يعني ما تمليهمش. c'est vrai حاجة يعني création 2023، حاجة يعني التالية، les modèles جدد وشابين. شوفوا هذه ثاني، الام تاعي راهي تتعاطى هي وكريم، هبلها هبلها، تعرفوا شو نقول لكم، راهو مع ولاد خويا داير حاله. وشو نقول لكم، قلت لكم خياتي كيما هذوما ثاني شوفوا شحال شابين، 10 ملايين و180 الف، حاجة شابه. شوفوا البنات انا معليش نجيب لكم les modèles، نجيب لكم الحاجات اللي راهم كاينين، يعني السلعة اللي راهي متواجدة اليوم عند bijouterie بلال الصحراوي المتواجد ب5 مليون، اللي الارقام تاعو راهي في الفيديو، تقدروا تتصلوا وتسقسوا على اي حاجة حبيتوها ولا اي استفسار، راح يوري لكم المكان، يوري لكم يقول لكم الحاجة اللي راكم حابينها. l'essentiel الانسان يتصل ويسقسي على الحاجة اللي راهو حابها. قلت لكم خياتي كما راكم تشوفوا هنايا 10 ملايين و600، 10 ملايين و960 ثاني. شوفوا هذوك les boules راهم très très à la mode، راهم à la mode، يعني راهم tendance. هذوك les boules الصغار اللي راهم في السنيسله هذو كاع اسونسور، حاجة شابه كما راكم تشوفوا، يعني حاجة بالطبع وحاجه. mais هذوما البنات تاع l'ascenseur ديروهم غير في صراحة ما ماشي كل يوم تبقاي طلعي وتهبطي طلعي وتهبطي طلعي وتهبطي، puisque شغل ينتكلوا هذاك الوسمو تاعهم ينتكل. Mais شابين، يعني شابين كي ديرهم شابين. مازالوا كاينين les modèles واحد اخرين ثاني رخاص عليهم وحاجه شابه. كملوا la vidéo دوك تشوفوا الحطه ونوري لكم السنيسله اللي عجبتني ودات لي عقلي. واش نقول لكم، تهبل تهبل تهبل، دوك نوريها لكم. كيما راكم تشوفوا هذوما كامل عندهم les boucles تاعهم كامل، يعني تقدري تنسقي لهم même ما كاش les boucles، تنسقي لهم حاجات à peu près يكونوا يشبهوا لهم. l'essentiel يكون عندك الذوق وتكوني تعرفي تخيري. voilà صبروني دقيقة نسمع يما واش هي تقول كريم. اختي ما تقول والو، هبلها، حبيت نفهم واش راهم يتعاطاو، وهو ما يهدرش ويبدا غير يندب. قلت لكم شوفوا 8 ملايين و360 الف. كما راكم تشوفوا في هذو سنيسات منا يبداو سناسل الرقاق رقاق يعني. وهذا الرقم تاع bijouterie بلال الصحراوي كما راكم تشوفوا فيه، يعني او كاين دوكا او كاين في اخر الفيديو. تقدروا قلت لكم تتصلوا وراح تصيبوا كامل الاسئلة اللي راكم حابين تفهموها. شوفوا premièrement هذه السلسلة عجبتني بزاف، classe يعني trop trop classe. 4,500,000، 4,500,000، 4,500,000، حاجة شابة بزاف. نخليكم تشوفوا الصورة يعني باش ما نكثرش معكم الهضرة. شوفوا même les perles اللي فيها ولا les pierres اللي فيها، حاجة شابة شوف متحوفة كي ديريها في رقبتك تواتي. شوفوا هذه fleur blanc دير 2,650,000، ثاني حاجة شابة بزاف. اللي يحب l'or blanc الذهب الأبيض، يعني راهي كاينة سنيسلة في الفان وحاجة شابة يعني. كاينة هذه 5,750,000. هذوما الاستعمالات اليومية البنات ما يصرى لهم والو. شوفوا هذه شحال شابة وشحال تواتي في الرقبة، 5,750,000. وش نقول لكم، حاجة ما شاء الله. يا ربي راني مغلوقة. البارح قلت لأمي شعلي climatiseur، قالت لي لا لا راهو الثلج راهي الشتا، قالت لي قوايمي راهم يسطروا عليا يا يما. 4,680,000 هذه السنيسلة تاع كل يوم شابة. قلت لها تعرفي وين حكموني الشدايد، تعرفوا طلعوا لي الشدايد ويما لا لا ما نشعلوش climatiseur البرد يضحكوا علينا الناس. يا خيتو قلت لها يضحكوا علينا الناس على ال climatiseur بعدك يما. ايه قالت لي تعرفوا كي وليت نعرق الشدايد طالع لي ما قعدت لها في ال couloir وقعدت قلت لها دوك يا تشعلوه ليا نروح دوك. شوفوا هذه 4,330,000، حاجة شابة. شوفوا هذا الموديل شباب ثاني يعجبني يعني حاجة top، حاجة ما شاء الله. قلت لكم خياتي هذه هي ورانا ضياف voilà. 4,330,000 حاجة شابة وتقدروا تلايموا. ما تقوليش كامل ما نقدروش نلايموا. اليوم ما نبقاش نقول لكم لايموا ديروا شحيحة وديروا ديروا ديروا. شوفوا هذه ثاني شحال شابة تاع القلب، شابة صاير داير 5,100,000 ماشي بزاف. ما تقدريش تلايمي 500,000 كيما قالت لي وحده البارح في ال commentaire اخت نادر يقدروا لاباس، قالت لي والله غير تقدروا، قالت لي غير هذاك المصروف اللي يصرفوه gauche droite قالت لي يقدروا يديروا به حاجة، قالت لي وانا وحده منهم، قالت لي لايمت ودرت. شوفوا هذه 3,800,000 يا سيدي، تاع 3 ملايين ما ديريناش تاع 5 ملايين، خاطر حد تخلي بوطها ديري لنا غير تاع 3 ملايين معليش، ما تخليش هذيك الرقبة كي تاع الراجل. هاني قلت لكم كاع الاسماوات، الراجل راه يدير سلسلة فضة تسمي عليه، ديري السلسلة تسمي عليك بعدك، يا لو كان حاجة خفيفة. هاي لك عشقي وغرامي اللي عجبتني وهبلت عليها وكلبت عليها وش نقول لكم، ودات لي عقلي classe، ماشي دايرة حبه، ماشي دايرة شابه بزاف، دير 10,440,000، حاجة في ال solide وشابه بزاف وعندها مناقشها. les boucles تاعها راني درتهم في les vidéos اللي قبل هذا اللي spécialement مناقش، راني نجيب لكم spécialement مناقش، spécialement bracelets، spécialement السناسل، راني واش راني مقلشتكم معليش ما شريتوش تدو افكار. هذه انا هبلتني عجبتني بزاف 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 بزاف، top top du top، حاجة classe يعني حاجة وش نقول لكم ولا اروع. اني زومت لكم مليح باش تشوفوها، شوفوا les couleurs اللي فيها مع الذهب وتاوها كشغل ردوا عليها كشغل جوها شابه كشغل مانيش عارفه. دوك يبقى اذواق، كاين اللي ما تعجبهمش، mais je pense pas ما تعجبكمش. هذه شابه بزاف وطولت لكم يعني في الصورة تاعها باش تشوفوها وتشوفوا التفاصيل تاعها كيفاش دايرة. نتمنى ان شاء الله يا رب العالمين كل وحده دير على قيسها، معليش ماشي شرط دير حاجة الكبيرة، دير حاجة الصغر تبدا بيهم. كيما هذه 4,350,000، شفتوا سناسلهم كاينين 3 ملايين، 4 ملايين، 5 ملايين، وشوفوا تنداروا الاستعمالات اليومية وما تخافيهمش والله حاجة ما تصرالهم، ما يتزعزعوا، ما تصرالهم حتى حاجة. شوفوا هنا تقاريلو عند القلب، ديروا les j'aime اللي ما داروا les j'aime.